الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. من رحمة الله عز وجل بنا أن شرع لنا زكاة للفطر، طهرة للصائم من اللغو والرفث، وسد للخلل والنقص الذي حدث أثناء الصيام. فعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم فرض زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. وعلى هذا فزكاة الفطر واجبة وجوبا عينيا على الصغير والكبير والذكر والأنثى والحر والعبد من المسلمين، لما ورد في الصحيحين عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير على الحر والعبد والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين، وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة، يعني صلاة العيد. أسأل الله عز وجل أن يختم لنا ولكم رمضان بغفرانه والعتق من نيرانه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.